كلشي كيحلم يلقى كنز يغير ليه حياته، ولكن واحد النهار عرفت باللي كاينين شي كنوز اللي احسن حاجة هي يبقاو مدفونين. القصة بدات فاش مات جدي وخلى لينا دار قديمة في المدينة، الدار اللي كلشي كان كيخاف يدخل ليها حيت غير كيتقرب ليها كتشدك الخلعة، وخصوصا بالليل. انا وخوتي كنا كنقلبوا في وسط الدار على الوراق ديال الورث، حتى بان لينا حيط مبني بطريقة غريبة في الكوزينة. فاش ريبنا الحيط لقينا واحد الطريق كتوصل للبيت كانوا مخبيينه. المهم دخلنا للبيت ولقيناه عامر بالصنادق ديال الخشب. كان كيحسب لينا لقينا الذهب، ولكن فاش حليناهم لقينا تصاورنا كاملين واحد بواحد وحنا صغار، وفوق كل تصويره كاين التاريخ، التاريخ اللي غيموت فيه كل واحد فينا. شنو هو السر اللي خباه عليا جدي هاد السنين كامل، وكيفاش حتى هاد التصاور غيوصلونا للمحكمة؟ خليك هنا، الحقيقة ولا على البال.